قصة تانية، بس صار معي حادث سيارة قدام بيت بشار الأسد عند المنصف. في عندهم في قرنة قدام بيته، في طلعة هيك تطلع بتصير بمنطقة اسمها المهاجرين. اوكي. تحت هون في مثل دوار، عند هذا الدوار في حواجز هون باطون بعدهم الحارة تبعه لبشار الأسد. عملت حادث لأغبى سبب، كان في سيارة بورش جديدة نازلة، واحد شو يعمل لي هي البورش البالميرا الجديدة اللي نازلة، فتحت هيك بطلع عليه عبيت بالمنصف. ركضوا الأمن طلعوا هيك رعب موت، متنا من الرعب، وشو عم تعمل وشو كذا ومدري شو، مين انتو من كذا. كان معنا رفيقنا علوي، ما بحب احكي يعني بهالطريقه، بس يعني بتعرف رح يروح يحكي معهم، واخذهم على جنب قال لهم وهذا رفيقنا كان يحل لنا كل مشاكلنا، كل ما يجي شرطه او امن او شيء لعنا اللي حسن شوف الشباب قالوا لنا طيب ماشي، بس خدها وطلع فيها. الاخي بس مكسور الاكس تبع السياره، اذا بمشيها رح تنخلع. قال لي خدها وطلعها لفوق ان شاء الله بدك تحملها على كتافك. لما خلصنا هذا موقع، هي قصه ما لها علاقه، بس جنان هي القصه كانت. لما خلصنا نقاش معهم، احد اصدقائي محمد العربي طرقان اللي هو ابنه لطارق طرقان تبع سبيستون، ما بعرف شو خطر له يفتل عندهم يقول لهم يعطيكم العافيه يا قرود يا قرود. طلعنا ببعض كلياتنا هيك. انا قلبي صار بين رجلي، يا اما ما سمعوا يا اما سمعوا قالوا مستحي. قال هيك عمل لهم باي وقال بصوت عالي وهو عم يضحك عم يمزح، عمل لهم فهون قلنا يا اما ما سمعوا يا اما غالبا سمعوا قالوا مستحي. ركبنا بالسيارات طلعنا لفوق، قلنا له شو عم تعمل لحنوت؟ قلنا عم نمزح معهم. لا قلت له ما بيمزح معهم هدول، ما من رفقاتها.